جايز باول حلقه من التوتوريال رح نحكي عن الهاردوير تبع الاردوينو. بحد ذاتها الاردوينو هي اوبن سورس هاردوير، مين ما كان بيقدر يعمل هيدا البورد. مشان هيك بنلاقي انه في نفس البورد عند كذا معمل لها حوالي العالم. في عنا دو تيب موجودين بالسوق، عنا الاس ام دي فيرجن وعنا الدب فيرجن. الاس ام دي فيرجن اللي بيميزها عن الدب انها ارخص بكثير، بينما الدب فيرجن بنقدر نبرمج الاي سي الموجوده وبيرجع من بعدها فينا بس نشتري الاي سي ونرجع نبرمجها عن جديد. الفكره بالدب فيرجن انه نحن بدنا نرجع نحط الاوسياتور ونحط كل الاغراض يلي حوالي هيدي الاي سي. كل الكلمات اللي عم بستعملها المعقول ما تكونوا فاميلييه معها، رح ترجعوا تكتشفوها بعدين خلال التوتوريال. خلونا بالاول نطلع على الاردوينو. معروف انه عندنا اردوينو اونو، بس كمان عندنا موديلات كثير من الاردوينو. مثلا عندنا الاردوينو ميجا، عندنا الاردوينو برو ميني، عندنا الاردوينو برو، عندنا الاردوينو نانو، عندنا النود ام سي يو، عندنا الاردوينو ليوناردو، عندنا الليدي باد. اللي بيميز الاردوينوات عن بعضهم هن كم بن انهم، قديش سرعتهم، وقديش بيقدروا يفتحوا كونكشن سيريال عن بعضهم، واكيد في اختلافات ثانيين بنشوفهم بعدين. بالاول خلينا نطلع على البورد تبع الاردوينو اونو يلي هي رح نبلش فيها التوتوريال تبعنا. مثل ما شايفين على الاردوينو في عنا كثير من القصص، نحن رح نبلش بالقصص البيسكس ويلي اكيد انتم بحاجه لها تتقدروا تشتغلوا معنا بهيدا التوتوريال. رح نبلش بالاول نشوف عنا بهيدا البارتي عنا الخمسه فولت بنز، عنا الريست بن، عنا 3.3 فولت والجراوند مع الفين. رح نبلش بالاول نشرح عن الفولتاج. الفولتاج اللي انتم كنتوا عم بتشوفوه هلا هو الفولتاج او الانرجي او السورتيه اللي رح تاخذوها من الاردوينو تقدروا تشغلوا فيها رولي، تشغلوا فيها لاد، تشغلوا فيها حيلا شيء ثاني. دونك الاردوينو بتعطيكم 5 فولت وبتعطيكم 3.3 فولت. ال 3.3 فولت عاده مستعمله لبعض السنسرز اللي ما بيشتغلوا على ال 5 فولت. الجراوند هي عاده الماس، هي اللي هي عاده الزيرو فولت، بحاجه نحن لها تنسكر السيركوي تبعنا. اكيد رح ترجعوا تشوفوا كل هيدي التفاصيل بعدين وقت نكون عم نركب سيركوي لشو بنستعمل كل بن بحد ذاته. الفي انبوت بن هو البن يلي اذا عندنا سورس اكثر من 5 فولت نقدر ندور الاردوينو تبعنا 12 فولت ونزول بنحطه على الفي ان، وهو الفي ان رح بياخذها على الترانسفورماتور تيرجع يعملها 5 فولت. الريست بن هو تنعمل ريست للاردوينو. كمان عندنا بوتن ريست. هلا عاده كيف نعمل ريست للاردوينو؟ بنوصل هيدا الريست على الجراوند، دونك بنحط عليه 0 فولت، بنكون نحن بهيدي الطريقه عملنا ريست للاردوينو. حد هيدا السري تبع البن عندنا الانالوج بنز. عم نشوف انه عندي 6 بن انالوجيك يلي هن A0 لل A5. هودي البنات فيهم يستعملوا انبوت وفيهم يستعملوا اوتبوت. هلا عادة هودي البنات فينا نستعملهم تنعمل انالوج تو ديجيتال كونفرتر. اكيد بياخذوا فولتج من 0 ل 5 فولت وبيعطونا رقم من 0 ل 255 او من 0 ل 1024. مثلا فينا نستعملهم تنعمل فوليوم كنترولر فور اكزامبل اكيد، وكمان بنقدر نستعملهم مع كثير سنسرات بيطلعوا لنا انالوج اوتبوت تنقدر نفوته على الاردوينو تنقدر نشتغل فيه. هلا كمان بنقدر نستعملهم از ديجيتال بنز، ما في مشكله ابدا عن هيدا الموضوع. بكره بنشوفها اكيد بالبروجرامات اللي رح نعملها سوا. نطلع طلوع بنشوف انه عندي سيري كبيره من الديجيتال بنز. عم نشوف انه عندي تقريبا 13 بنز موجودين من فوق مرقمين من 0 ل 13. اول اثنين هن تي اكس ار اكس، دونك هودي الاثنين هن مستعملين للكوميونيكيشنز، دونك تي اكس تو ترانسميت وار اكس تو ريسيف. هودي البنز هن تيقدروا يحكوا مع البي سي او مع ديفايس ثاني. عاده تنحكي مع غير ديفايس بنستعمل غير التي اكس ار اكس، يعني غير الزيرو والان تنقدر نحكي مع ديفايس لحاله تما نعمل تخربط، لانه هودي الاثنين بنز بيستعملهم الكمبيوتر تيبرمج الاردوينو. هلا اذا بنطلع اكثر بنلاقي انه في عندي دو لامب اسمهم تي اكس ار اكس. هودي التي اكس ار اكس بيضووا وبيطفوا وكل مره بيجينا داتا او بيروح لعنا داتا. دونك اذا شي مره كنا عم نعمل ديباجينج عم نقول انه ليش هيدي الاردوينو ما عم تبعت داتا او ما عم تستقبل داتا، فينا تو سامبلومون نطلع على البن ونشوف هل هيدي البن عم بتضوي او عم تتحرك، يعني عم بتضوي وعم بتطفي، انه بعتت داتا او اجت داتا. اذا ما عم بتضوي وبتطفي تو سامبلومون بكون ما عم بيوصلنا او ما عم نبعت داتا. بالنسبه للبنز الثانيين يلي هن دو 3 ا 13 هن ديجيتال بنز. هودي الديجيتال بنز فيهم يستعملوا اوتبوت وفيهم يستعملوا
انبوت حسب الكارت تبعنا. اكيد بنقدر نستعملهم اذا كان عندي مثلا سنسر على 1 واير، بكره بنشوف شو يعني اكيد ورح نعمل توتوريال عن هودي السنسرات. دونك بنقدر نوصلهم على ديجيتال بن ونقرا منه. اذا بنلاحظ انه في ديجيتال بن نمبر 3 5 6 9 10 و11 عليهم هيك مثل زيح حدهم. هذا الزيح بيعني انه نحن بنقدر نعمل لهم نطلع منهم بي دبليو ام اوتبوت. اوكي، شو يعني بي دبليو ام اوتبوت؟ هي pulse width modulation. عم نشوف سوا. دونك عم نشوف مثل هلا بدي العب بالفولتاج، وهودي ديجيتال بنز يعني يا بيطلع لي يا 0 يا 5 فولت. بس في عندنا كونسيبت بالالكترونيك اسمه بي دبليو ام. البي دبليو ام الكونسيبت تبعه انا بعطي 0 و5 فولت على بيريود معينه، برجع بعطي 0. بهالطريقه بقدر اخلق فولتاج، اذا بناخذها اون جرو بلان بقدر اخلق فولتاج اقل. دونك انا هون وقت انزل الفولتاج تبعي ل 50% تعاطي 2.5 بلعب بالفريكونسي تبع البي دبليو ام مثل ما عم نشوف على الشمايات قدامنا. بالنسبه للبنز الباقيين كمان جراوند مثل هونيك هي 0 فولت، والار اف والاس ال والاس دي اي رح نحكي فيهم بعدين بهيدي الحلقه، منا مضطرين نفوت بالديتاي تبعهم. هلا شغله كثير بسيطه، بقلب كل اردوينو عندنا الليد يلي هي ليد اون يعني عم نشوفها قدامنا. هالتاني بس انه الاردوينو لقطه كهرباء وماشي. دوك هون بقدر اعرف اذا الريجولاتور يلي محطوط على البورد منزوع ولا لا، وكمان بقدر اعرف اذا الاردوينو عم تاخذ كهرباء او لا. بنهاية حلقتنا اليوم بدي اشكر السبونسر تبعنا شركة سي بي الكترونكس، وبدي اقول لكم انه فيكم تتواصلوا معنا عبر الويب سايت تبع الشركة او عبر الكومنتس يلي بتنحط تحت الفيديو او حتى عبر التويتر تبعنا. بدي اقول لكم ميرسي كثير، وما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل.